لسه ما خلصت كلامي، ما فيك تروحي قبل ما تسمعيني. رح تزعلي كتير. وأنا عم بتسبب بهالشي. كيف عرفوا محلي؟